موضوع اليوم هو السواد أو الاسمرار حول الشفاف. شو هي أسباب هذا السواد وكيف بيتعالج بالعناية بالبشرة؟ خليكم معي. للتذكير أنا جوزيف وأنتوا على سكنفيتس هي قناة بتحكي عن عناية البشرة والعناية بالنفس، فأكيد اشتركوا بالقناة وكمان اكبسوا على الجرس تعرفوا عن كل فيديو جديد أول ما ينزل. كمان تابعوني على الانستغرام بنفس الاسم سكنفيتس تشوفوا معلومات ما حتشوفوها على اليوتيوب. في شغله بحب اذكرها بكل فيديو انه انا ماني دكتور جلديه، هالمعلومات من نصايح طبيه. اذا عندكم مشكله بدها حل طبي راجعوا دكتور تبعكم الشخصي مش اي حدا على الانترنت. اسئلتكم عن السواد حول الشفاف كتير بتجيني على تقريبا كل فيديو بحطه على السوشيال ميديا، فاليوم حنحكي عن شو هي اسباب هيدا السواد وكيف فيي اعمل وقاية منه وكيف فيي صلح هيدا الضرر كله بهيدا الفيديو. فحنبلش مع اول شي شو هي اسباب هيدا السواد. طبعا ما حتتفاجئوا انه اول الاسباب هو اشعة الشمس الفوق بنفسجية يلي بتضر بشرتنا بشكل عام وبالاخص هيدي المنطقة لانه منطقة حساسة. لما بشرتي تتعرض للشمس هيدا الشي بيعمل ضرر وبينتج ميلانين، ولما يصير في ميلانين هذا الشيء بيعني انه حيتغير نوع البشره وحيعمل لي تصبغات. طبعا الوقايه من هيدي المشكله حتكون باستخدام واقي الشمس، بس في عالم بيقولوا انه عم نستخدم واقي الشمس وبعد عم يصير في اسمرار بهيدي المنطقه، وهيدي لانه هيدي المنطقه بالذات يلي هي فوق الشفه هي اول شيء بتحرك كتير، بصير فيها كتير عرق، بصير في ايام واحد بحك هيدي المنطقه بس ناكل بنحف هيدي المنطقة بمنديل، فهيدا الشيء بيعني انه عم بيروح الواقي الشمس عن هيدي المنطقة. فلازم دايما ارجع احط الواقي الشمس خلال النهار خاصة على هيدي المنطقة اللي هي مثل ما قلنا حساسة. يلي عندهم تصبغات عنيدة بهيدي المنطقة بنصحكم باستخدام واقي الشمس كل ايام السنة بحماية 50 بلس مثل هيدا من لاروش بوزي اللي عم بستخدمه انا حاليا. فهيدا الشيء كتير مهم لحتى اخذ الحماية اللازمة لحتى احمي هيدي المنطقة. طبعا إعادة تطبيق الواقي الشمس هو شيء كتير ضروري لهالأشخاص بالذات، كل ساعتين لازم نرجع نحط خاصة على هذه المنطقة لحتى نحميها من التصبغات العنيدة. ومعلومة تانية كتير عالم ما بتعرفها هو انه لازم نستخدم واقي شمس خاص بالشفاف كمان خلال النهار، وانا عم استخدمه حاليا هو من لاروش بوزي، وهيدا هو عبارة عن مرطب للشفاف برجع بنحط قد ما بدي خلال النهار لحتى احمي هيدي المنطقة، خاصة بعد ما اشرب شي بعد ما اكل شي برجع بحط هيدا المرطب لحتى احفظ هيدي المنطقة واحميها من الشمس. كما انه في اسباب تانية معقول تؤدي لسواد بهيدي المنطقة هحكي عنها هلا وشو هو علاجها. رح بلش مع لحس الشفاف. كتير منا بنحس انه خلال النهار شفنا بيكونوا جافين، بنحس انه بدهم ترطيب، وبدل ما استخدم مرطب للشفاف بقرر انه الحس شفافي، وهذا الشيء بصير ايام بدون ما احس كلنا بنعملها، بس هيدا الشيء ممكن يضر كتير شفافي لانه اللعاب تبعنا منه مناسب للشفاف تبعي، فهيدا الشيء بيعمل تهيج وبيؤدي لسواد. من الاسباب الثانية هو ازالة الشعر بطريقة عنيفة للمنطقة اللي هي فوق الشفاف، مثلا استخدام الشمع، وهيدا بصير مع كتير صبايا بيستخدموا طرق عنيفة لحتى يشيلوا الشعر فوق شفتهم، وهيدا الشيء بيعمل تهيج احمرار وبيؤدي لسواد بمنطقة الشوارب للصبايا. احسن طريقه لنعمل وقايه من هيدي المشكله هو انه نعمل ليزر ازاله الشعر لحتى نتخلص من هالشعر الغير مرغوب، ولحتى ما اضطر انه اشيله كل فتره وفتره وخلي بشرتي متهيجه كل الوقت. شغله تانية معقول تحسس هيدي المنطقه هي الحراره من المشروبات الساخنه، فبدي انتبه انه دائما بس يكون شيء كتير حار استخدم سترو لحتى ما اعرض هيدي المنطقه للحراره. وطبعا في اسباب كتير معقول تؤدي لهيدا السواد، بس من ابرزها واكثر شيء شيوعا هو التغيير الهرموني عند الحامل. لما مرة تحمل معقول يصير معها شيء اسمه ملازمة، وهذا الشيء بيعمل سواد بهيدي المنطقة. إذا اليوم أنت مرة حامل أو عم ترضع بنصحك ما تاخذي أي نصيحة من أي حدا على السوشيال ميديا، بفضل أنه تشوفي مع دكتورك الشخصي تشوفي شو بيناسب حالتك وشو فيك تستخدمي أو ما فيك تستخدمي. اما اذا اليوم عندكم حالة سواد كتير صعبة وكتير عم بضايقكم بنصحكم تشوفوا دكتور لحتى تشوفوا علاجات بالعيادة مثل ليزر، مثل كريمات طبية بتقدر انه تساعد بهيدي الحالة اسرع لكم، وهذا الشيء بيعطيكم نتيجة احسن. بينما بالبيت حاعطيكم هلا قصص في الواحد يعملها اذا عنده حالة خفيفة، اذا في شوية سواد، اذا بده يلاقي تغيير بسيط، هذا الشيء حيساعدكم.
راح اعطيكم شهن المكونات اللي بتساعد بهيدي الحالة، واعطيكم امثل عن منتجات فيها ايام مزيج من هالمكونات لحتى نلاقي احسن نتيجة، لانه بهيدي الحالة لازم نستخدم اكثر من مكون لحتى نلاقي النتيجة اللي بدنا اياها. مكون واحد ما حيقضي على هيدي المشكلة. المكونات يلي بتساعد هي ترانكزاميك اسيد، ازاليك اسيد، فيتامين سي، النياسيناميد، الفا اربيتان، وكمان عنا الصوص. هودي كلهم بيقدروا انه يساعدوا هيدي الحالة. فاعطيكم هلا منتجات فيها مزيج من هالمكونات وخبركم كل مكون شو بيعمل. اول منتج هو الترانكزاميك اسيد من ذا انكيليست، وهيدا المنتج فيه مكونين يلي هن ترانكزاميك اسيد والفيتامين سي. رح اخبركم اول شيء شو بيعمل ترانكزاميك اسيد. الترانكزاميك اسيد بين حديثا انه بيقدر انه يبطئ من انتاج الميلانين بالبشره، وبينعطى ايام كحبوب، وبينعطى ايام كمان حقن على البشره، واخر شيء كمان بينحط موضعيا ككريم او كعلاج. فاذا هذا المنتج فيه 2% من الترانكزاميك اسيد يلي بيقدر انه يخفف انتاج الميلانين بالبشره، وهذا يخفف هالتصبغات. كما انه في معه فيتامين سي ب 2% مشتق الفيتامين سي يلي حيدعم هذا المنتج، بس الاساسي المكون الاساسي هو ترانكزاميك اسيد بهذا العلاج. مكون ثاني بدور عليه هو الازاليك اسيد. بما انه هيدي المنطقة حساسة بدي مكون يكون كمان لطيف على البشرة ويعطيني نتيجة. فالازاليك اسيد هو مدروس انه بطريقة لطيفة بيقدر انه يفتح التصبغات ويقدر انه يحد لي لون البشرة بهيدي المنطقة. عندي فيديو كامل عن الازاليك اسيد فيكم تشوفوه على جنب، وحكي فيه قد هو بناسب كل انواع البشرة، كيف بيقدر يفتح كل انواع البشرة بطريقة كتير ناعمة. واسهل طريقه استخدامه هو كريم السكينورين يلي موجود باي مكان بكل الصيدليات، ايام بينقطع بس هو موجود حتى لو بغير اسم. هو كريم ازاليك اسيد بنسبه 20%، كتير سهل بتلاقوه. بس مثل ما قلنا حتى نلاقي نتيجه لازم نستخدم مزيج من هالمكونات، وبنصحكم بهيدا المنتج يلي فيه اكثر من مكون بفتح البشره. منه الازاليك اسيد، في عنا الصوص كمان يفتح البشره، وفي كمان الساليسيليك اسيد يلي بيقدر انه يقشر المسام. اذا بدي اوصف تركيبته، هو جل خفيف ما بتحسوا انه بضايق البشره ابدا، كتير ناعم وكتير حلو ملمسه على البشره. كتير صعب نلاقي ازاليك اسيد يكون ملمسه حلو على البشره. في مثلا دي اوردينري عندهم واحد بس تحسوه هيك شوي تحسوه مبرغل على البشره، بس هيدا كتير حلو ومن المفضلين عندي. وكمان عندي بديل بعد له، وهو هيدا المنتج من دوكري. هيدا منتج كتير حلو، في نسبة عالية من الازاليك اسيد، مع انه ما بخبرونا قد ايه في كمان معه جلايكوليك اسيد اللي هو من مؤشر باحماض الفواكه، وكمان في فيتامين اي اللي هو مضاد للاكسده. بحس تركيبته مثل الغيمه، بحس حالي عم مد غيمه على بشرتي قد ما هو حلو وبحب استخدمه، بس بحسه قوي على بشرتي، يمكن لانه في احماض الفواكه يلي معقول تحسس بعض الاشخاص. فاذا عندكم بشره حساسه شوي هيدا مش لإلكم. بنصحكم بمنتج بوليس تشويس، هو كتير خفيف كتير لطيف وكمان فعال. اما اخر منتج هو من شركتكم المفضله ذا اوردينري، والالفا اربيتان 2% مع هيلورونيك اسيد. الالفا اربيتان هو مكون مفتح، لما ينحط على البشره بيتحول للهيدروكينون يلي هو مكون معروف انه بيفتح البشره بطريقه كتير فعاله، بس عنده بعض المشاكل. فهي طريقه امن لنا لحتى نستخدمه بالبيت من دون ما يكون في دكتور عم بيراقب هيدي المشكله. وهيدي كانت كل المنتجات اللي بنصح فيها لحتى نعمل وقايه ولحتى نعالج هيدي المنطقه. بس واقي الشمس هو اساسي باي حاله، واذا عم بستخدم هالعلاجات من دون وقاية، من دون واقي شمس، ما إلها أي عازة، حنضلنا بنفس المشكلة. مع استخدام هالمنتجات من وقاية وعلاج حتلاقوا نتيجة بعد 3 أشهر. ما في شي سحري بالعناية بالبشرة، كل شي بده وقته، بده الالتزام. إذا حبيتوا هيدا الفيديو بليز كبسوا على اللايك، وخبروني بالتعليقات شو بدكم مواضيع على فيديوهات تانية. مثل ما شفتوا هيدا الفيديو كان بناء على طلبكم. نشوفكم بالحلقة الجاية. باي باي. Ladies and gentlemen.